اي شو موجوع كثير كثير بجد كثير موجوع. شو حاسس هلا؟ طيب شو حاسس انت؟ حاسس رح يضيق خلقي، لازم شيل هالكمامة. شيلها طيب. ما خايف اعديك شيل. لا ما بتعديني معلش، عدواك لإلي الشفا. Sorry sorry، نزلت معك على الجبيزة امبارح. ما عم غنى. انا ما عم بتغنى. ما عم بغنى. ليه ما عم بتغنى؟ بيي شجعنا بس ما عم بغنى. بيك شجعك؟ ما بدي غني، انا بغني. Sorry فيني اقول لك شيء؟ Sorry فيني اقول لك شيء؟ ليش ما بدك تغني؟ ما بدي غني لانه ما إلها طعم المغنى بدونك وجدي. يا طعمك ما احلاك. استنى، طب فيليب عم يزعل معك؟ فيليب شو بدي فيه؟ قلت له اعطيني vacation هيك 2 jours. ايه؟ وبرجع بشوفك بعدين. يا شو قال لك هو؟ قال لي مشان وجدي، قلت له مشان وجدي شو بدك؟ ما معقول الرجال كده. وينهم وينهم؟ Hi تيتي. Hi. كيف شو hi تيتي، تعي شوفي وجدي. Hi. Hi حياتي. يا حياتي please. ما عم صدق، ما عم صدق شو صار معك؟ تيتي عم بموت، عم بتوجع تيتي. Wow لك العقربة شو لابسة. فرجيني على شو؟ وقفي لشو؟ لك شو لابسة؟ يقطع عبرك، يقطع عبرك على الجسم. حلو. يقطع عبرك على الجسم، شو حلوة يخرب ذوقك، عن جد لو ما تيتي انت مثل اختي بسيبك بالعين. في منها الوان هيدا؟ عن جد شو حلوة. ايه بس ما بتزبط عليك. يخرب ذوقك شو شاطرة شو مزوقة بالتياب. لا انت مريض وقاعد عم تتفلسف كمان. ليش ما حدا، ليش ما بتصاحبي حدا please؟ ما عم صاحب؟ عن جد تيتي. ليه تركينا؟ Pardon pardon تيتي، انا كثير مريض. حياتي بس تخبرني شو صار معك. وحياتك بجرب بجرب تيتي، sorry ما كنت مركز بس كثير بجرب تيتي. طب فيني اقول لك شيء؟ عن جد خليني ادس لك حضرتك شو. Wow شو حامى. حامى كثير. Wow شو قوي الحرارة، ما عم تاخذ حرارتك وجدي؟ بلا مجدي، كيف ما باخذ الحرارة؟ عم تاخذها؟ كل دقيقتين عم باخذها تيتي. يا قوة. طب ليكو عطيك دواء حبيبي الدكتور؟ عطاني تحاميل تيتي. عم بلحق على تحاميل. وما عم تنزل الحرارة تيتي. ما عم تنزل الحرارة؟ بس مبسوط أنا، مش إيه خليها ما تنزل. ما أنت ولا تحمل ولا تحمل. لا أنا قالوا ال AC ما بيسوى تيتي. ايه ايه. أنا ال AC ضرب. AC حط على 18. 18 على 18. 18 بأذي كثير. ما كون هاي انا اخر مرة لما عملته. هيدي انت يا عقربه، هيدي انت بس حطيتي تركتي ال AC على 18 ام سفقده. حياتي ما كان قصدي تقبريني. سلامة قلبك. مجدي، فينا تنزل معي شوي على ال لحظة، لا بدي اجيب اغراض من السوبر ماركت. معقول بعد ما في غيركم نحن جيتوا انتوا شقوا علي، ما حدا عم يشق علي. ما فيني اترك وجدي ولو كرمالي حياتي. معقول تتركني انزل لحالي؟ بركي حدا لطشني. لا حدا لطشك؟ انت ما حدا عم يشق علي، ما حدا سألان، ما حدا سألان. ما عليه ما عليه، يقطع عمره كلياته. تفو عليهم. طيب وجدي بدك شيء اعمل لك شيء قبل ما اروح؟ No حبيبي no، لا خلص روح بعد تيتي انت شوف شو بدك. بدك اجيب لك شيء معي؟ No بدي سلامتك. نحن بس شي نص ساعة. وجيبي لي معك علبة تحاميل. يلا okay حبيبي. شو تحامل؟ شو عم سف ونسف؟ خلص يلا يلا قوم، ما رح نطول، إذا عايزة شيء دق لنا على ال cellulaire. Please شوف لي إذا عندهم ميزان حرارة. Wow شو حامى. Okay. Wow شو حامى. تيتي دخلكن. أول شيء يخرب ذوقك، دايما بدك تقطع. شو بدك تشتري؟ اشتري مين؟ ولو Wow هاي الشباب. Hi مجدي. مين هون؟ هاي الشباب الحي كلهم القوايا. والله؟ بس ليه انتم مقربين هيك وكلكم معطسين وعم تعطسوا وعم هيدا؟ شو اسمه هيدا؟ هيدا صافي. مقربين من ورا هيدا صاحبك وجدي عدينا كلنا. ليش وين شفتوه لوجدي؟ وين شفناه امبارح كل الليل نحن وياه، وين شفناه؟ عم نشق عليه كنا امبارح. عم تشقوا عليه كلكم مع بعضكم؟ مش مع بعضنا، واحد ورا الثاني، هو زبط لنا اياها ربع ساعة ربع ساعة كل واحد. Wow شايفة شو عقرب هيدا؟ قال لي ما شفت حدا. هلا طب انتوا عم تشقوا عليه؟ ما انا كل الوقت عم شق عليه، ليه انا ما جربت طيب؟ حياتي انت شقيت عليه بس ما شقيت عليه منيح. شي قدامي مشي. انا فرجيك يا وجدي. عم تشوفهم من وراي انا.